ارواحوا نوجدوا كيف كيف بسبوسه الشوكولاته. واحد البسبوسه تجي خفيفة، تجي معسله وما تجيش بزاف حلوة. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. donc اليوم جبت لكم وصفه تاع بسبوسه تقدروا ديروها في هذا المولود. المهم تحتاجي زوج كيسان تاع 240 يعني مليلتر تاع سميد رقيق، 5 حبات بيض، كاس حليب، كاس الا اصبع تاع زيت، زوج مغارف هنايا واسمها noix de coco، تجي بنينه مع الشوكولا، زوج مغارف كاكاو، و كاس الا زوج صبعتين تاع سكر، و paquet ونص خميره الحلويات. المهم فوتي ضربي هذاك البيض مليح مليح مليح، زيدي عليه السكر، ومن بعد زيدي عليه الزيت، الحليب، ديري له هذاك واسمها la noix de coco، زيدي عليه الكاكاو مغربل وخلطيه مليح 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 مليح. ومن بعد زيدي فوقو السميد، وزيدي فوقو خميرة الحلويات، وزيدي فوقو مغرفة تاع خل. ديريهم في هاد les moules الصغيورين، حطيهم يطيبوا على four يكون déjà سخون و180 درجة، قولي واحد 25 minutes. شوفي كي طيبوا زينيهم بواش حبيتي. هنايا واش نقول لكم، تجي خفيفة خفيفة خفيفة. bien sûr هنايا شربيهم. انا الشربات خدات لي زوج كيسان تاع سكر ب4 كيسان تاع الماء، يغلاو 10 دقائق ومن بعد طفي عليهم. و bien sûr البسبوسه سخونة والشربات باردة، وشوفوا لي هذيك النتيجة تجي عسل. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. الا كنتوا حابة الوصفة يعني مفصلة اتركوا لي في les commentaires، وما عليا غير نقول لكم مولود مبارك وسلام.